حبيت نقول لكم توا 6 متاع الصباح وانا ما رقدتش وقاعدة نخمم. شنو خممت؟ خممت في التنسنيس اللي قاعد ينتشر برشا برشا في تونس. bon، انا مش هذه الحكاية اللي زعلتني، اما تنجم تقولي اذا خممت فيها. يا سيدي، في تونس يحدث انه التنسنيس كثر برشا. مثلا تمشي للعطار تقول له: سامحني بربي، اعطيني 100 غرام جبن râpé. يبدا ال questionnaire يا معلم. اول سؤال يسالولك يقول لك: 100 غرام جبن râpé شنو باش تعمل بها؟ bon، انا شنو باش نعمل بها 100 غرام جبن râpé؟ خمم نبني فيلا. اما انت كان عندك مشروع اخر، ماذا بيا تقلي عليه ويتعدى وما يشافش. يسالك السؤال الثاني ويقول لك: يا اخي، 100 غرام جبن râpé كفيك؟ bon، انا ما خممتش يكفيني ولا، خاطر انا c'est déjà ناوي نوكل معايا stade olympique وما نعرفش عاد كيك يكفي ولا لا. وما يشعرش ويعاود يسالك ويقول لك: سامحني يا اخي، 100 غرام جبن râpé انت شنو باش طيب بيهم؟ bon، شنو باش نطيب؟ والله نخمم يا نعمل عليهم كسكسي يا كمونية. اما نودك اول ما نطيب اي حاجة نديرك ونقول لك اجا تعشى معايا. وصحة بالشفاء وتحية لاحلى نباره. اما تنسيس ما يضر وما ينفع.